المستعان وإليك المشتكى وإليك المعول في الشدة والرخاء. اللهم صل على محمد وآل محمد أولي الأمر الذين فرجت علينا طاعتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم ففرجنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا كلمح البصر أو أقرب يا محمد يا علي يا علي يا محمد اكفياني فإنكما تافعان وانصراني فإنكما ناصران يا مولانا يا صاحب الزمان الغوث الغوث صاحب الزمان الغوث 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 أدركني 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 الساعة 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 على جل على جل على جل يا أرحم الراحمين آمين يا رب العالمين.